أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتب ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. آمنت بالله صدق الله العظيم. سبحان اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ یہ تھے تلاوت قرآن مجید، ارشاد فرما رہے تھے قاری نوید الحسن صاحب۔ اللہ تعالیٰ ان کے علم میں، عمر میں، عمل میں برکتیں عطا فرمائے۔